السلام عليكم يا اخواننا. ده عربية جماعة الخاين المتمرد العميل الوسخ العفن محمد جمعة فضل. محمد جمعة فضل الأكل في الاحتياطي المركزي وعمره كله قضاه في الاحتياطي المركزي، وربى الاحتياطي المركزي، وعلموا الاحتياطي المركزي، وأكلوا وشربوا لحد ما كمل خدمته في الاحتياطي المركزي، وعرس له وعمل له وليدات ونزل، وبعد نزل كافه واداه عربية، وتاني رجعه بالمشاهرة، وبعد خلص مشاهرته تاني كافوه تاني ادوه عربية وبفلو. سايق العربات دي هاجم الاحتياط المركزي، ماسك مدفعية الدعامة الميليشيا المتمردة. لكن إن شاء الله كلكم من يقبضكم، وكلكم ده مصيركم، وده مصير أي خاين وأي عميل وأي متمرد. يا سعادتك، لا ده بوكسي محمد جمعة، ده بوكسي محمد جمعة، ده مصير أي خاين وعميل متمرد أكل من الاحتياط المركزي ده لحد ما بقوا زول الكلب العفن، بقوا زول في النهاية جت مرد. هذا الخاين العميل، خاين العميل الاحتياط المركزي علمك ورباك وأكلك وعمل لك بيت وسكنك وبقاك زول تيجي تخون وتاكل وتعض اليد اللي اتمدت لك، وشغلك لحد ما خلصت خدمتك ونزلوك بعربية، أكرموك من دون الضباط، نزلوك بعربية، وتاني نزلت تاني رجعوك بالمشاهرة، وخلصت مشاهرتك وتاني نزلوك بعربية. صح ولا ما صح؟ بعرفه أنا، بعرفه أنا بعرفه كويس. احنا اكلنا سوا وبنفطر سوا وبنتغدى سوا قاعدين سوا. عشان كده الحاجة يا عمنا صلاح النعيم وكودي، ده الخاين، ده العميل، ده المتمرد، شايفينه؟ شايفينه؟ هذا ما يقدر يعاين لك، ما يقدر يعاين لكم ذاته. ده الخان العشرة وخان القوة وخان الجمال وخان أي حاجة.